زغاريد وغناء وضرب طبل وزمر. الولائم العامرة تمتد على طول الدار. رجال يتهافتون للتغني بجمال نجمة الحفل وأنوثتها ورقتها، ويتسابقون لنيل رضاها على الحظ. يبتسم لأحدهم فيغدو الزوج الجديد، بدل ذلك الرجل الغبي الذي فرط بهذه المرأة التي يحلم بها كل رجل. هذا ليس حفل تنصيب ملكة جمال أو حتى زفاف إحدى الأميرات، بل حفلة طلاق في موريتانيا، حيث ما زال البعض يلتزم بهذا التقليد الذي يعم فيه الفرح والسرور المطلقة وأهل بيتها وأصدقائها. فخلافا للمرأة في كل دول العرب ومعظم دول العالم، كلما تطلقت المرأة أكثر في بعض مناطق موريتانيا ازداد عدد الراغبين بها. فكثرة الطلاق ليس إلا دليل على جمالها وسحرها ونضجها. أما الرجل المطلق فهو ليس إلا فاشل تتحاشى النساء الزواج منه. هذه ليست مزحة على الإطلاق. في بعض مناطق موريتانيا التي ما زالت تحتفظ بتقاليد غريبة ومثيرة، ليس أكثرها طرافة أن تخفي المرأة حملها من زوجها عن الناس، وخاصة عن أبيها أو أشقائها، كما عليها أن تتحاشى حتى حمل ابنها أمام أهلها لحفظ كرامة أهلها من زوجها، الذي عليه بدوره أن يتحاشى رؤيتهم كلما استطاع. هذا ليس إلا غيض من فيض عجائب عادات الزواج والطلاق في موريتانيا. المطلقات هن الأجمل. ما أن يرمي الزوج يمين الطلاق على زوجته الموريتانية حتى تنفرج أساريرها وتسابق الريح لتجمع أثمن مقتنياتها لتتجه إلى بيت أهلها، حيث تتقدم أمها وشقيقاتها مستقبلينها بالزغاريد، وتضرب لها الدفوف وتقرع لها الطبول ويقوم الزمر، فرحا بعودتها وخلاصا لها من زوج أحمق يتحول إلى مادة دسمة للنقد والسب أحيانا. وما إن تعلم الصديقات بخبر الطلاق الجميل حتى تنظم إحداهن حفلا على أنغام الموسيقى يحضره بعض الشعراء ليتغنوا بمحاسن المرأة المطلقة وجمالها، ما يتيح تناقل أشعارهم لتصل إلى أكبر عدد من المرشحين المحتملين للزواج بها. طبعا الأمر ليس سيانا في كل مناطق موريتانيا، إذ أن بعضها يذهب لما هو أبعد، بأن ينظم حفل الطلاق أحد العزاب الرجال، وهو ما يسمى بالتحريش، والهدف التكتيكي إغاظة طليقها، أما الاستراتيجي التقرب منها وطلب يدها، حيث يمعن العازب منظم الحفل بالتغني بحبها والتغزل بجمالها وأخلاقها، مع وصف زوجها الذي طلقها بالغباء وانعدام الحظ. وغالبا ما تثير المرأة المطلقة بموريتانيا قريحة الشعراء، فينشدون فيها الأشعار الفصيحة الجزيلة منها والشعبية أيضا. أما مرد هذه العادة بحسب باحثين بالتراث الموريتاني يعود إلى عصر كان المجتمع مشكلا من مجموعة قبائل تتحاشى الزواج من بعضها لعدة اعتبارات تتعلق بالنسب والفئة والشريحة، ما جعل المرأة مرغمة على الزواج بابن عمها. وفي حال تم الطلاق أوجدت القبائل الموريتانية هذه العادة تكريما للمرأة، لأن خياراتها كانت ستكون محدودة بعد الطلاق. وفيما بعد احتفظت الأجيال الموريتانية المتعاقبة بهذه العادة كنوع من الإشهار والترويج للمطلقة والتعاطف معها. سوق المطلقات. الآن ما عاد مفاجئا أن تعلم أن السيدة الموريتانية تفخر وتعتز بعدد زيجاتها، فالمعادلة سهلة. كلما تزوجت المرأة أكثر كان دليلا على جمالها وتميزها وجاذبيتها ونضجها. ولطالما تداولت وسائل إعلام تصريحات لنساء موريتانيات وصلت زيجاتهن إلى حد 9 أو 10 بكل فخر، كدليل كاف على جمالهن وتميزهن بين قريناتهن. كما يبرز في موريتانيا ما يسمى سوق المطلقات، وهو اسم يبدو غريبا للوهلة الأولى، ويوحي أن المطلقات يعرضن أنفسهن في هذا السوق لمن يرغب في الزواج. لكن الحقيقة أن لا داعي لعرض أي مطلقة نفسها، فهي مرغوبة مجرد أن تتطلق، وإنما الهدف من السوق أن تتخلص المطلقة الموريتانية من الأمتعة الزائدة، وربما كل ما يذكرها بزوج أزاحته عن كاهلها إلى غير رجعة. إلا أن كل هذا لا يجمل واقعا مخيفا بموريتانيا التي تتصدر الدول العربية وكثيرا من دول العالم بالطلاق،
حيث تنتهي واحدة من كل 3 زيجات بالطلاق بنسبة بلغت 31%. يجري الانفصال في 60% منها بالسنوات ال5 الأولى من الزواج. لكن هذا لا يعني أن المرأة المطلقة لن تتزوج على الفور مجددا، بينما يواجه الرجل المطلق كثيرا من الصعوبات في الزواج من أخرى، كون المرأة الموريتانية تفضل الرجل الذي لم يتزوج سابقا، لأن تعدد تجاربه الزوجية الفاشلة دليل على عدم تحمله المسؤولية، فيما تحذر التقارير من المخاطر المحيقة بالأطفال كونهم من سيدفعون الثمن. الحامل تختبئ. يبدو أن تقاليد الطلاق ليست وحدها ما يميز موريتانيا عن غيرها، بل أيضا التعامل مع المرأة الحامل والنظرة لها، إذ تجد الموريتانية صعوبة في مواصلة عملها أثناء فترة الحمل أو الظهور إلى الملأ، خاصة أمام والدها وأشقائها. ومن أهم الأسباب المعتقدات الشعبية وثقافة السحوة التي تفرض عليهن إخفاء الحمل وعدم التحدث عنه في مجتمع ما زالت تحكمه التقاليد القبلية والمعتقدات الاجتماعية. فيفرض الموروث الشعبي على المرأة الموريتانية إخفاء حملها احتراما لمن هم أكبر منها، كما تدخل في مجمل الأسباب الخوف من العين والحسد، حيث تلجأ الحامل إلى ارتداء ملابس فضفاضة لإخفاء علامات حملها والبقاء في المنزل أكبر فترة ممكنة. ومن العادات الغريبة التي ما زالت سارية ببعض مناطق موريتانيا عدم لقاء والد الزوجة الصهر، كما تقضي بوضع العمامة عند زيارة الأصهار أو صلتهم، ولا يحبذ أن يزور العريس بيت أهل زوجته إلا ليلا، بشرط أن لا يكون والدها موجودا فيه حينها، مع وضع الرجل للثامه وتغطية وجهه في أثناء مقابلته أصهاره، ما يرمز إلى الحياء والتقدير في العادات الموريتانية. كما تتضمن العادات الغريبة ألا تذكر الزوجة اسم زوجها فتناديه بأنت في حضوره وهو في غيابه. وببعض مناطق موريتانيا يمنع على المرأة استخدام المرآة أو تسريح الشعر أمام من هم أكبر سنا، فيما تمنع عادات أخرى على المرأة أن تلاطف أبنائها أمام أصهارها. وفي بعض المناطق تمتنع عن إرضاع رضيعها أمامهم حتى. وأنت هل تعرف مجتمعات عربية أخرى فيها عادات غريبة ما زالت سارية لدى البعض حتى اليوم؟